هذا عمود مني وهذا ترتيب سين مساعدة. هذا بعدك منك انت خبر له بعدك منك اللي كل شيء صبي. بعدين سمنت ما بيجا يريد سمنت ممكن. وهذا أنا منك قاس شوف قاس بعدين سباي ركب كاربا يريد بنات اليوم قلوب يستري. هذا قلوب يستري قلوب. هذا منك دك أنا سكير قاس كلاس سكير تاتي 30 سنتي مني ترتيب عايز ترتيب. مني هذا ترتيب سبعين.